السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى دائما تكونوا على خير وبخير وتكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال كما كتشوفوا معنا هذا النهار ان شاء الله. يعني من بعد هاد الروية، هاد الخيرات تبارك الله ديال الشتا اللي صبت، قلت غنشارك معكم هذا النهار. يعني تشوفوا بيطرها بدات تنبت، وهاد الروية المباركة تبارك الله، يعني هاد الخيرات اللي عمت المملكة كامل، الحمد لله على هاد الخيرات وعلى هاد البركات. غنشارك معكم هذا النهار وتشوفوا بطاطا بدات تنبت، يعني من بعد 25 يوم منين زرعت. المهم اخوتي خليكم معنا وشوفوا كيفاش يعني. ودابا ان شاء الله المهم المعلومات كاملة نخليها لكم من الفيديو من الاحسن. يلا ندوز اخوتي الفيديو، ودائما ما تنساوش اخوتي الاشتراك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. يلا اخوتي ندوزو الفيديو، تحياتي لكم. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا معنا، ها هي كلشي قدام عينيكم، ها هي بدات كتطلق، بدات كتنقر حبه حبه، بدات تنوض. ها هما الخطوطه، ها هي قدامكم. دابا ان شاء الله تشمش واحد شوية، واحد 10 ايام ديال الشميشه وغتخدم. ها هي هادي عاد نبته، شفتوها؟ ها انتم هي عاد بدات تنبت، ها هي عاوتاني هادي طلعت. دابا محد الحال تيسخن عليها، وهي ان شاء الله غادي تبقى تطلع في البلاصة صافي، وغيبان لك ديكور اخر. وديك الساعات غادي يولي عاوتاني دير الملحة والتبطان، دير الملحة. بالنسبة للناس دابا حاليا اخوتي كاين الناس اللي كيديروا الملحة وكاين اللي كيديروا غير l'engrais على حسب الامكانيات، ولكن اللي باغي يعني مصير بنادم يدير الملحة ويخدم عليها باش تيكون الانتاج مزيان. لحقاش دابا انت صيرتي يعني فلوسك، صيرتي في ال départ، ما عندك علاش تشطر. كما تنقولوا زيد الخل على الخلول وقضي الغرض، فهمتي؟ الانسان غادي يضرب شطارة، وش كما تنقولوا شطاري كيتغدى جوج مرات، وفي التالي تجيك بطاطا ناقصه وتبقى تقول ما عطاتنيش ال tonnage، ما دارتش. الا ما عطاتكش ال tonnage راه منك، راك انت تشطرتي عليها. دفع الملحة والخدمة وداوي على حساب الربيع صافي، وديك الساعة تبقى تطلق غير ال goutte à goutte، غير الماء وجمع وطوي. حتى هاد الروية ها هو ربي سبحانه وتعالى رواها من عنده. الاغلبية ديال الناس اللي زرعوا دابا راهم ما سقاوش. ها هي يعني روات تبارك الله بطاطا، شنقول لكم راويه ديال المعقول. ما خوتي هاد النهار بغيت غير نشارك معكم وتشوفوا يعني ها هي كيفاش بطاطا هي بدات تنبت. يعني دابا هادي تقريبا واحد 25 يوم منين زرعت هادي. ها انتم تبارك الله، ها انتم اخوتي كاملة بدات تطلق. ودائما اخوتي كنتمنى تكونوا دائما في صحة جيدة وفي احسن الاحوال، وكنشكركم جزيل الشكر على المتابعة. وما تنساوش دائما اخوتي تشجعونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.